Bonsoir. قطشتني كذا مرة على المقدمة لتقول لي أنا فاطمة مش حدا تاني. لأني أنا فاطمة. ليه اخترت تكون امرأة وامرأة ملتزمة؟ يعني أنت جاي بالحجاب وصورك بالحجاب، ليش اخترت دغري إنه امرأة وامرأة ليش ملتزمة؟ اخترتي لو سمحتي. ايه أنا معك عم تقلي اخترتي، بس أنا بدي أعرف المشاهدين على نقلتك، فبدك تقبل مني إني أحكيك كذكر، لبعد شوي بنرجع ننتقل مع الحكيم للكلام بلغة ثانية. Okay. قل لي ليش اخترت تكون امرأة ملتزمة؟ هلا أنا بس بدي أقول شيء، إنه أنا من عائلة ملتزمة دينيا. أنا بس بدي أوضح شيء، إنه نحن يمكن حالة خاصة بهيدا الموضوع، بس أنا يعني إنه لو بدي أعمل operations ولو بده يصير تغيير، بس أنا أفكاري نفسها ما رح تتغير. فأنا الحمد لله أنا مقتنع أكيد أن يكون أنثى ملتزمة لرب العالمين، وهذا سبب أني أنا جاي أوصل هيدي الرسالة. على كل حال خلينا نشوف.